السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا ان شاء الله كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت بهاد الوصفة جديدة، غندير معكم بسبوسه. هانتوما راه تتجي هشيشه ورائعة. هانتوما معايا ان شاء الله نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. هنايا ان شاء الله غادي نديرو ال sirop. هنايا عندي جوج طريفات ديال الحامض، وعندي واحد نص كاس ديال السكر حبيبات، وجوج كيسان ديال الماء. وهنا غادي نديوه ان شاء الله فوق البوطه، وحيت يبدا يطبخ معنا غادي نحسبوا له 5 دقائق ونخليوه هو تيطبخ. هنايا المهم غادي نبداو في بسبوسه. عندي جوج بيضات على هذا الشكل، غيكونوا بحرارة المطبخ. عندي ان شاء الله هنايا واحد القبصه ديال الملحة، وغادي نجيبو هنايا واحد الفانيا، واحد sachet د ال vanille على هذا الشكل. وعندي كاس اللارب هنا ديال السكر. صافي غادي نبداو نخلطو مزيان حتى تيبقى يذوب معنا داك السكر، ما يبقاش هكا زعما معنا حبيبات. صافي هانتوما حتى تيرغوي شوية. غنجيب واحد الكاس اللارب ديال الزيت النباتية، غادي نبداو نخلطوها. حنا تنخويو الكاس وحنا تنخلطو مزيان. وهنايا عندي كاس لارب ديال الحليب، حتى هو يكون بحرارة المطبخ، ما يكونش بارد وما يكونش سخون. صافي تنبقاو نضربو مزيان كلشي. عندي هنا واحد دانون طبيعي زعما مسوس بلا سكر، اللي بغى يدير vanille يديرو، انا درت طبيعي على ود باش ما تجيش حلوة بزاف. صافي غادي نخويوه حتى هو، وغادي نبداو نخلطو الكل على هذا الشكل. هنايا عندي جوج معالق ديال الكوك كبار معمرين، اللي بغى يدير حتى 3 المعالق ماشي مشكل، على حسب الوليدات ديالنا واش يبغيوه بزاف ولا لا. صافي هنا عندي جوج كيسان ديال السميده رقيقه ديال الحرشه، غنبقاو نخويوها شوية بشوية وحنا تنحركو. خمارة 8 غرام غنخويوها حتى هي، وغادي نخلطو مزيان. واخا غادي يبقى معنا الخليط شوية جاري ماشي مشكل، غادي تجلس واحد شوية وغادي تشد راسها وغادي تشرب على ود السميده تتشرب. على ما دهنا ال moule ديالنا، هانتوما دهنتو بالزبده ورشيتو بالسميده، وغادي نخوي فيه الخليط ديالنا ان شاء الله. فهاد الاثناء انا راني شعلت الفران، شعلته من الفوق ومن التحت. شفتوا كي هذا شربات السميده شحال ما جلسات تبدا تشرب، ما تخافوش من ديك الجراوه المبلوله. صافي كما قلت لكم الفران غادي نشعل عليها من الفوق ومن التحت. هانتوما حيت طابت، هانتوما كتجي على هذا الشكل محمرة، هي تتكون باقا سخونة وال sirop هو راه برد ليا، غادي نسقيها به. صافي على هذا الشكل غنخويه كله وهي كتشرب، راه تتشربوا في دقه ماشي مشكل. صافي هذا ال sirop هو اللي تيجي به شيشة. المهم غنخليها غير واحد شوية على ما بردات. انا عندي هنايا واحد شوية ديال ال confiture غادي ندهنها، اي confiture عندكم ماشي مشكل. انا راه عندي ديال ال fraise داكشي باش شفتوه حمر شوية. صافي غادي ندهنها هكا وغادي نرشها بشوية ديال الكوك، تتجي على هذا الشكل. هانتوما راه كنقطعها معكم باش نوريكم كي جات من الداخل، تتجي هشيشه وغزاله. وما تنساونيش من اللايكات ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.